يلا قول انا super hero سوبرمان، okay؟ Good job حبيبي. Baby، مش شايف، مش شايف. ماشي قول baby. شو بدي اقول له يعني؟ هذا super hero. هو baby. لا مش baby. هو baby العائلة. يلا فاطمة. بس عم يعمل.